اذا نعود اليكم من جريدة Le Zéro.ma. في هذه اللحظات هذه تنتواجدوا هنا من منطقة الرحمه. هنا خيانة زوجيه، زوج تلقى الزوجة ديالته داخل محل تجاري. انهم اللي كان قام بالغلق على الزوجة ديالته داخل المحل، والزوج اتصل بالشرطة. هذه اللحظات هذه تتم مداهمة المحل التجاري. الشرطة تتواجد هنا بمنطقة الرحمه. برافو رجال الامن في هذه اللحظات اللي جاوا على وجه السرعة. في هذه اللحظات انهم تتواجدوا رجال الشرطة داخل المحل في حاله التلبس. برافو رجال الامن اللي جاوا بواحد السرعة هنا في منطقة الرحمه. لحظات انهم دخلوا المحل التجاري. العلاوي العلاوي هنا في تحقق رجال الصقور. الحالة هذه لأول مرة تنشاهدوها هنا في منطقة الرحمة. هنا استنفار كبير هنا في منطقة الرحمة. أعوان السلطات رجال الأمن يتواجدوا كاملين داخل هذا المحل من هاد اللحظات رجال الأمن مازال داخل المحل التجاري. شريف واحد شوية الله يرضى عليك. هنا استنفار كبير هنا في منطقة الرحمة بالثمانين. هنا اللور ديال المركز التجاري بيم. مازالت أبحاث جارية داخل هذا المحل هذا، يتم ضبط فيه الزوجة وبائع محل هذا المحل ديال طبقات أو مواد غذائية. برافو رجال الأمن على هذا التدخل ديالهم. في هذه اللحظات تم إخراج الزوجة وعشيق ديالها داخل سيارة الأمن الوطني. برافو رجال الأمن على هذا التدخل هذا اللي ضبط الزوجة ديالته داخل محل تجاري مسدود عليها هي والعشيق ديالها. هنا اللي دخلوا رجال الامن على الخط لايقاف هاد الزوجة وهاد تاجر مواد غذائية داخل المحل ديالو. برافو برافو رجال الامن. هذه حاله تلبس داخل محل تجاري بالخيانة الزوجية اللي قام الزوج باتصال. على رجال الامن، يعني خدم عقله وما ارتكبش شي جريمة في حقها او في حقه. يعني التدخل كان سريع ديال رجال الامن قبل ما توقع شي كارثة هنا بمنطقة الثمانين. اللي كان تبع الزوجة ديالته حتى دخلات المحل التجاري، ربط اتصال برجال الامن، تم اغلاق الباب عليهم باش ربط اتصال. هنا الدائرة الرحمة واحد، الرحمة جوج عفوا، هي اللي قامت بالتدخل، يعني فيها المداولة اللي عندها ال permanence يوم السبت، يعني هما اللي جاو باش داروا التدخل، لأن هنا محسوبين على منطقة الرحمة واحد. كاين تدخل جا في منطقة الرحمة جوج، هما اللي داروا التدخل. برافو رجال الأمن، برافو رجال الصقور، أعوان السلطة تيتواجدوا معنا كذلك. غنعاودوا الذكر انها راه خيانة الزوجية بالتلبس، ان السيد سد على السيدة الزوج ديالها راه اتصال برجال الامن اللي قاموا بسرعة باش جاو قوم في حاله تلبس. برافو رجال الامن. هنا غنودعكم من جريدة لوزيرو بويما في بث مباشر اخر.